السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. سبق وحكيت وتكلمت عن هاي الإنسانة اللي ما أعرف شنو مشكلتها ويا العراق. صار لها من البارحة تسب وتفشر وتقول كلام ما له أي لازمة. ما أقدر أقول كلام شوارعي، ولكن كلام يمثلها أكيد بالنهاية. وأكيد راح تطلع تقول إن أنا ممكن أريد أشتهر من وراها، حرام، أو مثلا ما تعرف إن أنا أساسا أشهر منها بالعراق. اولا، العراق تاج راسك. ثاني شيء، تحطين ايدك على راسك قبل ما تجيبين طاري العراق. ثالث شيء والاهم، انه تخسين انت وامثالك انه تمسحون خريطه، تمسحون العراق من الخريطه. تخسين ثم تخسين. اللي اريد اقول لك يا مدام، هدي اللعب شوي ولزمي حدودك. لا، لزمي حدودك هواي، لانه عيب عليك تسيئين هذا البلد، ولا انت ولا 10 من اشكالك تهزون حرف واحد من هذا البلد، وانا راح اوقف لكم وقفه زلم، وهذا وعد مني. أخير، طبعا أكيد أنا ما راح أرضى الإساءة لأي بلد عربي طبعا، وبالنهاية أكيد كلنا أخوة، هذا مو حكي، أكيد كلنا أخوة. وأريد أقول لك وأعيد لك إياها: العراق خط أحمر. العراق شنو؟ خط أحمر، فدير بالك.